السلام عليكم، ازيكم محترمين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد النهارده، ريفيو عن جل الصبار. كتير بقى من البنات بيحصل لها مشاكل في شعرها او بشرتها، وبيحتاجوا ان هم ممكن يجيبوا ايه، جل الصبار اللي هو الطبيعي. يعني تجيب صبار طبيعي وتفتح وتاخد منه الجل وكده. بس ساعات في ناس كلموني وقالوا لي ان احنا لما استخدمناه عامل لنا يعني مشاكل. يعني في ناس استخدمته وخلى شعرهم بقى جاف، في ناس استخدمته وخلى بشرتهم يعني بقت مشدوده قوي كده. تمام، فهو زي معالج زي ما ضرهم شويه. ففي منتجات اتعملت، يعني في شركات عملت منتج يعني وكده. فانا بصراحه لفت انتباهي المنتج ده. تمام، ده جل صبار من شركه نودي بيوتي. تمام، هوريكم يعني هقول لكم الريفيو كامل عنه، وهقول لكم الميزه فيه ايه عن الطبيعي اللي هو يعني بيور كده صبار خام. ماشي، هو طبعا ده متضاف عليه فيتامين اي، ومتضاف عليه حاجات طبيعيه. هقول لكم كل المكتوب عليه. بص، متضاف عليه فيتامين اي، ومتضاف عليه جليسرين، ومتضاف عليه زيوت طبيعيه مع الصبار. فطبعا زي ما انتم فاهمين 92% صبار طبيعي، بلس بقى الحاجات اللي قلت لكم عليها دي محطوطه بنسب معينه كده. يعني ناس خبيره هي اللي حاطه المكونات دي. تمام، ففي الاخر طلعوا لنا منتج لذيذ كده زي ما انتم شايفين اسمه جيل الصبار. هوريكم الشكل بتاعه من جوه زي ما انتم شايفين كده. تمام، بصوا بقى، ده انت هتستخدميه في ايه؟ اول حاجه لو انت عندك تهيج في فروه شعرك، يعني عندك التهاب قشره او اي حاجه، تبتدي ان انت تاخدي منه وتعملي تدليك لفروه شعرك 3 ايام كل يوم بالليل قبل ما تنامي، والصبح تغسلي شعرك. تمام، يعني 3 ايام هتغسلي شعرك كل يوم وتحطيه في فروه شعرك منه. ده للناس اللي عندها قشره في شعرها. طيب مثلا لو انا عندي اثار حبوب او حبوب ودايما متجدده، يعني تختفي من هنا تظهر هنا، تختفي من هنا تظهر هنا، وقرفاني بقى، جل الصبار دوت هينشفها لك. يعني هتلاقيه ان هو بدأ، بس انت مش هتحطيه على بشرتك كلها. هو انت ممكن تحطيه على البشره كلها عادي، مفيش اي مشكله، بس لو في حبوب الافضل ان انت تحطيه على اماكن الحبوب في البدايه، وبعد كده لما تخف ممكن تستخدميه بقى ايه على البشره كامله. طيب حاجه كمان، الناس اللي بتستخدم الميك اب، كريمات الاساس بقى التقيله والفاونديشن، الحاجات اللي هي بصوا كده دي، ممكن تستخدم الجل الصبار كبرايمر قبل الميك اب. يعني ايه برايمر؟ بيعمل تغطيه كده. في ناس بقى عندها مسام في المنطقه دي، او مثلا حفر كده او حاجات، يعني ايا كان ايه المشكله اللي عندك في بشرتك. لما بتيجي تحط الميك اب لو البشره مش ناعمه خالص، بتلاقي ان الكريم الاساس مكتل كده في اماكن وشكله مش طبيعي وشكله مش حلو. فجل الصبار لو انت استخدمتيه وحطيتيه في البدايه كده على بشرتك، واستنيتي لما مثلا ثواني بس، هي مش بتبقى اكتر من كده، لما تنشف وبعدين تحطي كريم الاساس، هتلاقي كريم الاساس بيجري على وشك كده. يعني بيبقى ناعم وبيتسحب بسرعه لان عملتي كفر في البدايه لجل الصبار. طيب هو ايه الفرق بينه وبين البرايمر؟ البرايمر ممكن يكون مضر للبشره، انما جل الصبار ده حاجه طبيعيه، فهو مش هيضرك ابدا. هو بيدي كفر في البدايه للبشره بيغذيها، وبعد كده بيبقى عازل بين بشرتك وبين الميك اب اللي هتحطيه. طيب ممكن استخدمه فيها كمان برضو، انتوا ممكن تستخدموا فيها جل الصبار دوت ان انت تضيفيه لاي ماسك انت بتعمليه لبشرتك كترطيب. يعني مثلا لو انت هتعملي ماسك ترطيب زبادي ومثلا واي حاجه تانية معاه، ممكن تحطي حاجه بسيطه من جل الصبار، نص معلقه مثلا. ده يساعد ان بشرتك تبقى مشدوده. الناس اللي بتظهر لها تجاعيد في سن مبكر، او مثلا الناس اللي بتظهر لها ان في نمش او في اي عيوب في البشره بتظهر، يعني جيل الصبار دوت كان ايام الفراعنه بيستخدموه في حاجات كتير جدا جدا. ملكه كليوباترا، انا سمعت المعلومه دي، انا ما اعرفش صحتها ايه بس سمعتها قبل كده. كانت بتستخدمه في حاجات كتير جدا لشعرها وبشرتها وجسمها وكل حاجه. فكمان برضو ممكن تستخدميه لو لا قدر الله يعني انت بتستخدمي مثلا بتعملي اي حاجه في المطبخ وحصل طرطشه للزيت. تمام، فوقتها على طول حطي ايدك تحت ميه جاريه من الحنفيه عادي، وبعد كده تحطي جل الصبار دوت. مش هتحسي بقى النار والاحساس اللي هو الصعب بتاع طرطشه الزيت ده، لا خالص. الجل الصبار بيمتص الالتهاب دوت كامل كده. فهو ليه استخدامات كتير جدا. طبعا انتوا ممكن تبحثوا عن النت بقى تشوفوا استخدامات وكم كبير جدا، بس دي الحاجات اللي يعني ايه ظاهره جدا ليه ومعروفه قوي في ان احنا ممكن نستخدمها فيه يعني وكده. ايه تاني؟ تعالوا بقى نشوفوا هما كاتبين عليه ايه. بص، هو مرطب اساسي بيودع قبل الميك اب زي ما اتكلمنا. تاني حاجه بيعالج الشعر المقصف. بصوا، احنا اتكلمنا على ان لو في تهيج في فروه الشعر ممكن تستخدميه. طيب لو عندي قصافه في شعري ممكن تعالجيه بجل الصبار ده، لان زي ما قلت لكم فيه زيوت طبيعيه وجليسرين وفيتامين اي والصبار، يعني 4 مكونات يعني بصراحه هم حلوين جدا جدا. تمام، فانت ممكن تجربيه. يعني انت مثلا لو في قصافه في شعرك تبتدي تفرقي شعرك وتبتدي ان انت تعملي على الاماكن اللي فيها شعر متقصف. تمام،
كاتبين كمان ايه ترطيب سريع للبشره. يعني مثلا لو واحده عملت ازاله للشعر لبشرتها وبعد كده حاسه ان بشرتها محمره جامد وكده فمحتاجه مرطب، فمفيش احسن من جل الصبار ان انت ممكن تحطيه، لان فيه فيتامين اي وجليسرين وحاجات كتير كده قلنا عليها قبل كده. طيب بيرطب حوالين العين. بصوا انا ما استخدمتوش حقيقه في محيط العين، لان انا بصراحه من الناس اللي بتقلق جدا من اي حاجه احطها في المساحه دي، لان درجه حرارتها بتكون مختلفه عن باقي الجسم كامل، فمش اي حاجه ممكن احطها بصراحه، يعني مش اي حاجه امن لها، فانا ما جربتوش عشان ما بقاش ايه بقول لكم حاجه وخلاص يعني. بس هم كاتبين عليه بيرطب حوالين منطقه العين دي. تاني حاجه بيرطب وينعم الجسم. ممكن زي ما قلت لكم في ناس بيبقى عندها بشره الدجاجه في منطقه الساق او ممكن في اي منطقه في الجسم، ممكن بعد ما تعملي ازاله للشعر ممكن تستخدميه، فهو هيرطب جدا، وبلس بقى ان هو هيساعد ان ايه ما يبقاش في بشره الدجاجه عندك، لان هو الترطيب عموما هو الحل الوحيد لبشره الدجاجه. تاني حاجه لاظافر صحيه، ضعي الجل على الاظافر الجافه. بصوا بعيد عن اللي هما كاتبينه دوت، لو انت عندك حوالين الضوافر في جلد كده بيبقى في ناس ساعات بيحصل لها تشققات كده حوالين الجلد اللي هو حوالين الضوافر، ممكن تستخدميه هيرطب وهيعالج لك الموضوع ده جدا، وفي ناس جربته وقالت لي انا الحاجه دي فعلا تمام. طيب ممكن زي ما هما كاتبين بقى لو في ناس بتعاني من ان الضوافر نفسها بتتكسر او مش بتطول او ضعيفه او اي حاجه من الموضوع ده، هما كاتبين عليه كده. انا ما جربتوش بس انت ممكن تجربيه واكيد هيديكي نتيجه كويس، لان زي ما قلنا مكوناته كلها حلوه وطبيعيه، وجل الصبار مش بيور 100%، لا هو جل صبار متضاف عليه حاجات كويسه تفيد، فمش هيضرك ابدا. يدهن بعد ازاله الشعر لو انت بشرتك من البشره الحساسه، اللي هي مثلا لو عملتي ازاله للشعر لوجهك او اي منطقه في الجسم وحسيتي ان المنطقه دي احمرت جدا وبدات ان زي هتضرن كده، فممكن لو حطيتي جل الصبار دوت يعالج لك الموضوع ده بسرعه، لان هيسحب الالتهاب كامل اللي في المنطقه دي تمام. فانت ممكن تستخدميه في اكتر من حاجه، يعني عبوه واحده زي دي ممكن تعالج لك شعرك وبشرتك وجسمك وكل الحاجات دي. طيب انا بستخدمه ازاي بقى يا سما؟ بصي زي ما قلت لكم لو لبشرتك هتحطيه مثلا على الاماكن اللي فيها مشاكل عندك، او تحطيه كفر على البشره كامله. طيب هو ليه ريحه يا سما؟ لا هو ملوش ريحه خالص، يعني هو ريحته ولا حلوه ولا ريحه وحشه، هو ملوش ريحه عادي. بلس ان هو بيتشرب بسرعه جدا زي ما انتم شايفين. بصوا ده الشكل بتاعه، بصوا طبعا انتوا عارفين جل الصبار. هبتدي ان انا احطه مثلا على ايدي، بصوا شايفين اللمعه اللي اداها؟ هي اللمعه دي هتفضل على فكره، مش عشان هو زي الميه وكده، لا هي اللمعه دي هتفضل. ادي ايدي اللي ما فيهاش الجل وادي ايدي اللي فيها الجل، زي ما انتوا شايفين هتفضل فيها اللمعه دي، بلس ان هو هيدي ترطيب حلو. يعني بعدها انا جربته، يعني بعدها حسيت ان ايدي دي رطبه شويه عندي، الجلد هنا تحس انه جاف يعني عادي، انما هنا في يعني ايه في رطوبه كده شويه، فهو حلو ملوش ريحه زي ما قلت لكم، يعني مفيش ريحه لا حلوه ولا ريحه وحشه عادي يعني. والترطيب دوت بسبب الجليسرين اللي فيه وجل الصبار طبعا والكلام ده كله، فالمنتج دوت لذيذ جربوه. طيب انا اعرف الاصلي من المضروب ازاي، او اعرف اللي انت جربتيه دوت يا سما من نوع تاني ازاي؟ انا ما جربتش انواع تانية، اللي جربته من شركه اسمها نودي بيوتي، هتلاقوا مكتوب على الكفر بتاعها من فوق كده اسم الشركه، هو ممكن يظهر معكوس معاكم، نودي بيوتي بتبقى فوق كده تمام هنا كده، وبرده بيبقى مكتوب عليها من الجنب هنا كده برضو نودي بيوتي اهي، عشان تبقوا لما تجيبوه يعني تبقوا فاهمين اللي انا جربته هو ده اللي انا اتكلمت عنه. اي منتج تاني انا ما جربتوش، فما ماليش دعوه بالنتيجه بتاعته سواء هتضرك او هتفيدك، ما جربتوش. فعشان في ناس ساعات بتكتب لي في الكومنتس يعني يا سما طب من نوع مش عارفه ايه، طب نوع ايه ده كويس ده وحش، ما اعرفش يا جماعه ما جربتوش، فما اقدرش اعيب في شركه واشكر في حاجه انا ما جربتهاش، لا ده انا جربته فعارفه النتيجه بتاعته ده كويسه، وكل المكونات اللي فيه فعلا زي ما هم قالوا كويسه جدا. بصوا يعني حلو ما شاء الله عليه يعني، فجربوه على ضمانتي. بس كده يكون الريفيو بتاعنا النهارده خلص. استنوا الفتره اللي جايه فيها ريفيوهات كتير جدا عن منتجات انا جربتها وحلوه بصراحه وسعرها مناسب يعني وكده. في ناس بتكتب لي في الكومنتات ده سعره كام مش عارفه ايه، على حسب المكان اللي انت بتجيبي فيه، فانا ما اقدرش احدد لك سعر معين. ممكن تشتريه اونلاين يبقى غالي، ممكن تشتريه مثلا من محل يبقى عادي، ممكن تشتريه من يعني على حسب انت بتجيبي من مول محل ميك اب فاهمين، بس هو متوفر يعني وموجود في اغلب الاماكن. بس كده ده الريفيو بتاعنا بتاع النهارده. لو حد عايز ياخد سكرين شوت اهو ده شكل الجل. العبوه دي 270 مللي نسيت اقول لكم، فهي هتكفيكم فتره كويسه يعني، لان انت مش هتستخدميه بصوره يعني مستمره لو كعلاج ماشي، انما لو تستخدميه على طول كبرايمر بديل للبرايمر يعني، فهو ممكن برضو يقعد معاكي فتره كويسه لان العبوه حجمها مناسب جدا.
بس كده يكون الريفيو بتاع النهارده خلص. اشوفكم فيديو جديد، متنسوش تحطوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه لو اول مره تشوفوني، تكتبوا لي تعليق برايكم لو انتوا جربتوه او لسه هتجربوه. ماشي، باي.